العراقية والله. طشروا اللحم مال العالم، هاي قاع متروسه لحم. لا ذيك الانفجار بساحة التحرير، يم حد يقتل امه. هاي هنا المردة تمرد. طشروا اللحم مال العالم، الله هاي سيارات المن طابقه، هاي السيارات. هاي سيارات لا تطق علينا عمي. عمي شنو؟ اللحم مال وين جاي يهوسون على المفروض. هاي سيارات شنو هاي؟ متحدة. وكان من يقول له انقص خلق. وكان من يقول له يا ولد قاع متروسه لحم يا مولودين. هم نقول له تعال ساعدنا وهم يخلصنا. ننقلع بهاي الطريقة. باع التوك توك ترست لحم. والله انا سيد مقتدر. ما راح لك احد ابو شباب. لا حد شوف اللحم مال العالم. والله هذا لحم، هذا كل الطريق دم شهداء. لحم مال البشر والله. هذا لحم الشهداء.